سلام شيرات، كي راكم؟ لاباس غاية؟ اليوم مع وصفات وتدابير ام شيراز جيتكم بمشترياتي. ما جيتكم لا بوصفه لا بروتين لا vlog لا والو، جيتكم مشترياتي تاع اواني شريتهم، قلت نبارطاجيهم معاكم. اول شيء من هاد الاواني هي هاد، نبدا لكم بهاد le petit طاجين. انا خطفت غير واحد، مازال نزيد نخطف خمسة واحد اخرين كيما هكا باش ندير ستة. voilà، تحطوا فيها هكا الزيتون. تقدروا تشرو ستة، نقولوا كل واحد ديروا له نقولوا حقه، نقولوا la part تاعه في كل واحد، حطوا له الطاجين تاعه حداه. voilà، هذا اول شيء. ثاني شيء هذا الحامل تاع ال gâteau، porte-gâteau. هذا شريت هذا الصغير وشريت له تاعه الكبير عليه. هذا يتوفر في هذا le modèle، انا شريت في هذا le modèle اللي فيه le doré ولا le noir. نوريكم الموديلات اللي هنايا. هما تبغوا هكا، تبغوا هذا الموديل فيه غير le doré، blanc بال doré، تبغوا هذا الموديل كيما انا اللي خيرته، دوك نوريه لكم. كاين deux modèles. voilà، هذا في الصغير. voilà، فيه هذوك، فيه هنا تاع فيرزاتشي، شكل راقي جدا جدا، surtout من جاي في ال blanc. هذا الاول، والزاوج كنا حتى لكم كبير عليه. الاولى انا جبت هذا الكبير، après زدت جبت الصغير. voilà، ها voilà، كاين يتوفر فيه هذا le modèle وكاين كيما انا اللي خيرته، ونحلها لكم ونعطيها لكم في هذا le modèle. voilà، هاد le modèle كيما هكا، تقدو تقدموه كيما هكا، ديروا هنايا les gâteaux، تدريسوه نقولوا des étages، تقدو تحطوا voilà كيما هاك نقولوا، كيما نقولوا تحطوا par exemple une tarte هنا ولا les gâteaux secs. voilà، ابدعي سيداتي، toujours نقول لك ابدعي سيداتي، تنجمي حاجة بسيطة ترديها حاجة كبيرة. voilà، هاي دوك نخلي لكم الفيديو تاع اللي درت فيها وين شريت هاد le service ومنعت لكم كاع وين. voilà، وشريت هاد ال gourmette تاع هنايا تاع البن ولا تاع الروا. voilà، هادي ها ولا le modèle فيه هذا تاني فيه. ها ولا نوريكم هنا فيه في هذا، هنا في ال doré، وفيه هذا اللي خيرته هنايا فيه le noir ب le doré بال blanc، جاي متناسق علامة. voilà، نوريهم نحطهم لكم هكا باش تشوفوهم. bon، les prix ما نقولكمش parce que كل حاجة وهذه des شغل des انا وزوجي toujours كي نشرو حاجة ما نشريهاش انا روحي. بعض المرات نشوفها ونقول زوجي روح شريها لي، بعض المرات يفاجئني ويجيبها لي. Toujours تكون مشاوره بيناتنا كي نبغوا نشرو حاجة، لا بغى على مغرف تاع قهوة نتشاوروا انا وياه. هذه هي الحياة الزوجية الصحيحة كما نقولوا. وانا هنا خيرت انا وزوجي اننا نشرو un service dépareillé، ماشي نشرو un service، parce que déjà عندي un service تاع complet فيه 77 pièces، شراه لي زوجي كاع من درت الدار على الجديه. alors فيه des pièces ما استعملتهمش، كيما la soupière قليل وين نستعملها، كيما service à café فناجي الصغار ما نستعملهمش. Alors il vaut mieux تشرو des pas، ديروا les pièces اللي تسحقوهم. Voilà، هنا هاد les bols، ديت les bols ستة، قلت لزوجي زيد شري لي ستة واحد اخرين باش نديرو 12. Voilà، on sait jamais، نديرو عرضه، نديرو هكا، نديرو عرضه نلقوهم. Voilà، شافيه les motifs تاع فيرزاتشي ويتاسومبلو مع le blanc، مع كاع الالوان اللي تبغوهم تقدروا تاسومبلوهم معاهم. Voilà، هما les bols. شاتاني شريت لهم الكيسان تاع limonade تاعهم فيرزاتشي. Voilà، نحلهم لكم نوريهم لكم. قلت لكم les prix ما نقول لكمش، روحوا نتوما وشوفوا، parce que كل حاجة وشحال شريناها، كل حاجة بصح غير عند محل واحد. Voilà، les verres فيهم l'insigne تاع فيرزاتشي doré. Assorti مع le service كاع complet. دوك مازال les pièces تاعه نوريهم لكم، تفضلوا. Voilà، نعت لكم، ندير لكم يدي كيما هكا باش يبان l'insigne. Voilà تاع Versace، voilà les verres. قلت استنى، مازال ما لقيتلهش la carafe تاعه ولا ال غراف، مازال ما لقيتهش. ان شاء الله باذن الله قال لي زوجي، قال لي دوك راني، قال لي راني نشوف لك، قال لي كي نلقى لك كيف راني نجيب لك منهم. Voilà، aussi شريت له هذه، نجمو نقولوا عليها زلافه، نجمو نقولوا عليها une soupière. هو كاين la soupière تاعه، بصح قلت لكم les soupières ما نستغلهمش، اكثريا ندسهم. Alors ولاو يغيدوني، بالك عندي ثلاثة ولا اربعة تاع les soupières كاع دستهم. Voilà، هذا يتوفر في هذا الشكل، في هذا le doré، ويتوفر في الشكل انا اللي جبت منه. نحلها لكم. Voilà. نوخر منه باش تشوفوا، باش تكون الصورة تكون واضحه. Voilà، هيا لي انا j'ai هادي ديتها في بلاصة la soupière. زوجي قال لي نجيب لك la soupière، قلت له ما نستعملهاش، وهادي نجم نستعملها كي la soupière. Voilà، نجمو même هادي من داك بيضة simple تكومبينوها مع un service blanc simple. انا عندي واحد زوج زلايف كيما هكا، فيهم هكا l'insigne كيما هكا تاع فيرزاتشي، بصح ما فيهمش هذاك le doré. Alors يجوني assortis مع هاد الزلافه، نجم نديرها بلا المغطى تاعها كيما نقولوا. نجمو ديروا فيها هذه حريره، ديروا فيها طعام، ديروا فيها بركوكس. Voilà، تحطوا حطه زعما شابه كيما نقولوا. هذا اللي قلت لكم ماشي un service، شريت كل حاجة عند حانوت واحد، بصح كومبينيت كيما نقولوا. Voilà، هذه la soupière تاعه. وشريت تاني، نعت لكم voilà الطاجين تاع المغرب الكبير كما نقولوا مهم. Voilà، راني نحاول انني نبين لكم الصوره. Voilà، ها هو الطاجين تاع المغرب كبير، هذا فيه يتوفر فيه هاد la couleur le doré، ويتوفر في la couleur اللي ديتها انا. دوك نعتها لكم، نحلها لكم ونعطيكم نصيحه: toujours كي تشرو مواعين، les cartons ما تقيسهمش. هذه اللي نقول اللي عندها لوساع ما تقيسهمش، parce que احنا نساء بشكلنا عشاقات ملالات، نديرو هاك نكرهو من المواعين نكرهو. Alors كي تملي منه ديريه في les boîtes تاوعه ودسيه، يجي نهار تعاودي تجبديه، نقولوا زعما مين تشري service جديد. Voilà، ها ولا الطاجين تاعه، شكل راقي جدا. قلت لكم تنجموا ديروه بالمغط، نجموا هذا تكومبينوه مع اواني بيضاء، مع الزلافه، مع هذه هي. Voilà، نتمنى الصورة تكون واضحة باش يبان لكم مليح مليح. Voilà، زلافه الطاجين، ما لقيتلاش غير الطباصه تاوعه. راني زوجي قال لي راني عاد نقين لك على الطباصه تاوعه، ما تلاقيش. قلت له لا بغا يجيب لي simple غير كيما هكا simple، معليش. ولقيت له ثاني المغارف تاوعه، استغفر الله، الفراشيط والخدامه. مغارف ما تلاقيتش، باش ما نكذبش عليكم، زوجي قال لي ما تلاقيتلكش تاع. Voilà، نحلهم لكم باش تشوفوا. Voilà، فيهم l'insigne، فيهم l'argent le doré، وفيهم l'insigne تاع Versace toujours. Voilà، شكل راقي جدا. كي جابهم لي طرت بالفرحه، قلت له c'est pas vrai، لقيت لي هاد ال service، لقيت لي الفراشيط تاعه والخدامه تاعه. قال لي وا، قال لي بصح المغارف ما تلاقيتلكش. قلت له معليش، خير من والو. المهم جاب لي. Voilà، هاهم فيهم l'insigne، هادو الفراشيط فيهم l'insigne تاع Versace. J'espère que الصورة راهي واضحه. Voilà، هذا الفراشيط والمغارف تاوعه، باش يكون قلت لكم عندنا un service complet. وتاني جاب لي، كيف فهمكم هذه، j'espère الا نبعد لكم باش تبان، لكم. Voilà، هذا تاع porte-dessert ولا كاين هذا le porte-dessert فيه تاني l'insigne تاع فيرزاتشي. Assorti مع le service تاعي. Voilà, منا فيه le doré, تنجمو تاسومبلوه مع la vaisselle dorée وتنجمو تاسومبلوه مع la vaisselle argent, parce que فيه un côté argent, un côté, وفيه الحامل تاعه هكا mélange. Voilà, فيه الحامل تاعه. هذا عنده وقيله من الصغير للكبير. قلت خاطر الجايه قلت له جيب لي الكبير, يجي الناير ولا نديرو فيه الناير تاعنا. Voilà, هذا تاع dessert, تاع مكسرات هكا, تنجمو تحطوه غير ديكور فوق الطابله هكا في الصالون, parce que جاي شكل راقي جدا جدا. Voilà, نوري لكم هكا وي démonté, انايا مونطيته. Voilà, كيما هادو la vaisselle تاع فيرزاتشي راهم غير هما في السوق, راهم دايرين حاله. Voilà, شنو نزيد نعطيكم حاجة اخيرة جابها لي. كي جابها لي زوجي, ما نكذبش عليكم, انخلعت parce que قلت له c'est pas vrai, تا هادو تاني جبت لي assorti؟ قال لي واه, تلاقيتهم وجبتهم لك. Voilà, هنايا جاب لي هذا طقم تاع service 7 pièces, فيه تاع اللي يحطوا فيهم les épices, القهوة وكاع, وتاني نفس الشكل تاع فيرزاتشي. انخلعت فيه, قلت له حتى هذا صيدته لي فيرزاتشي؟ قال لي واه. روحي عاونيني شيء نقلع الكرتون تحتاني بزوج يدي. Voilà, ها voilà, باش زعما كيما نقولوا لي دير حطه, كيما انا par exemple كي نجبد un service في الكوزينه, درك راني حاطه ال service noir وحاطه تاع كل يوم, ومخرجه service blanc وفيه les fleurs هكا, des petites fleurs. تما من نجبد لهم كاع صوالحهم, mais نلمهم نعاود نجبد كيما نقولوا هذا بيه بصوالحه, نحط كاع service à table complet في الكوزينه. وعندي واحد العقليه, ما نكذبش عليكم, مواعين ما ندسهمش, نبغي نبروفيتي منهم, نبغي نحطهم, نبغي نستغلهم, ما نقارعش تيجوا مناسبات ولا راني غير قاعدة تلقوني حطيت مواعيني. حنبوك العمر راه قصير, واحد وحده الا تبروفيتي دسيهم, الضيف وين راه يجي, حتى الضيف ولا عزيز. Voilà, déjà شفتوا هذا كورونا حرمتنا من احبابنا, حرمتنا من فاميلتنا, حرمتنا من كل شيء, ولا لا حرمتنا من كل شيء. Voilà, ها ولا تاع نوريه لكم عن قرب. فيه هنايا تاع باش ما نقولوا هذا البلاستيك باش تتبلع باحكام. Par exemple ديروا قهوه, ديروا توابل قهوه, لاتاي, سكر, ديروا توابل اللي ما كيما نقولوا تاع راس الحانوت, الصوالح مشيخه تاع البركوكس، ما يبغوش زعما يبغوا حاجة مبلعه باحكام. Voilà, هاد normalement هادو هما كاع مشترياتي. J'espère que عجبوكم. ماذا بيا نبارطاجي معاكم كاع المشتريات تاوعي واللي شهيتها, même المواعين رانا نشهو عليهم. اللي شهيتها نقولها شهيتك في الجنه, ان شاء الله تشري service كيما تاعي ولا احسن من تاعي. وزوجي وصل الراجل اللي شرينا عليه, وصاه قال له زيد تجيب لنا service à café تاعه assorti معاه. ان شاء الله, باذن الله, ان شاء الله يزيد يجيبه لنا ان شاء الله. ومين يجيبه, مين يشريه لي زوجي, راني نوريه لكم. Toujours المراة ما تقنطش, كي تشري تشري بالحاجة وتتشاور مع زوجها, parce que هاد الدار ما غاديش ديرها المراة وحدها. Bien sûr الدار نديروها مع الزوج شريك الحياة تاعنا. سمعتوني؟ هذه كنصيحه. لا بغى على بالك تبغوا تشرو فنجال فنجال, الا تتشاوروا مع الازواج تاعكم, parce que الزوج هو الاساس، هو الاول وهو الاخير وهو كل شيء بالنسبة لي انا، وانتم الله اعلم كل وحده وكيفاش. المهم هذه كنصيحه. J'espère مشترياتي قلت لكم عجبوكم. مشتريات بسيطه. مداري الا بغا نشري صفايه نشري نبارطاجيها معاكم، نشري حاجة كبيرة نبارطاجيها معاكم، نشري حاجة صغيرة aussi نبارطاجيها معاكم. تعرفوني ما ندس عليكم والو. Voilà, هذه هي، هادو هما كانوا مشترياتي. Voilà, كانوا هادو مشترياتي، نتمنى انهم عجبوكم ونالوا رضاكم. ونقول لكم ما تنسونيش دعموني بال j'aime، بال abonner، بال partage bien sûr مع les amis تاعكم. خلوا لي تعليق مشجع ولو بنقطه. واللي انضموا للقناة تاعي، اللي دخلوا جدد، نقول لهم مرحبا بكم، نورتوني وشرفتوني. واللي des anciens معايا مداري يتفرجوني وكاع، نقول لهم مرحبا بكم تاني نتوما. Voilà، نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وشكرا والى اللقاء حبيباتي. غير سمحوا لي حبيباتي، هنايا درت الخاتمة تاع الفيديو ونسيت باش نقول لكم المحل اللي شريت عليه هاد المواعين في السينيا. دوك نخلي لكم الحانوت تاعه، درت جولة في هاد le magasin تاعه، راني دايرة لكم فيديو، دوك نخليها لكم في اول تعليق مثبت. ونقول لكم اللي ما عرفتش la vidéo، نقول لكم هاد الحانوت جاي في السينيا en face la poste، تلقوا كاع هاد الطاقم عنده. تما هاد الصوالح شريناهم انا وزوجي عند حانوت واحد. هذه هي، مع السلامة حبيباتي. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله، الذنب.